بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي نور أيوري هزيكا في اليوم سأتحدث عن موضوع جميل ومهم وهو السياحة الصحية هل تعرفون ما هي السياحة الصحية؟ طيب هي رحلة للسفر من أجل الإنجاز والراحة في نفس الوقت السياحة الصحية تعني أن يسافر الشخص إلى بلد آخر ليحصل على علاج طبي وفي نفس الوقت يستمع بالسياحة الطيبة وعلى سبيل المثال بعض الناس يأتون إلى ماليزيا لإلاج الأسفن أو الإنزام ثم يزورون الأماكن الجميلة مثل كوالالمبور وَالنْكَوِيِّ السياحة الصحية مهمة جدا للبلد أولا تساعد في تنمية الاقتصاد لأن أحسائها يرفع أجر العلاج والفنادق والطعام ثانيا تجعل صورة البلد جميلة أمام العالم Malaysia masyhuratan bihidmatin tayyibatin ra'iatin wa bi as'arin munasibatin jiddan wa muqaranati bi al dawli al-ukhra min ad-dawli al-mashhurah bi siyahati as-sahiyah mathalan Malaysia Thailand wa al-janubiyyah fi Malaysia tuqaddimu al-mustafayat hidmatin tayyibatin mumtazah Wahuna kaedon ilah jun taklidi مثل المساج الماليزية والعلاج بالأعشاب والسباق، كل هذا يجذب الناس من كل أنحاء العالم، لكن هناك بعض التهدية مثل المنافسة مع دول الأخرى، ولذلك يجب على الحكومة أن تقوم بمزيد من الدعاية الدولية، وتحسن جودة خدمة طبيبة. يشعر السائح بالراحة والأمان وفي الهضاب السياحة الصحية مهمة جدا للأفراد والبلد هي ليس العلاج فقط بل تجربة جميلة تجمع بين الراحة والسفر ماليزيا يمكن أن تصبح من أفضل الدول في هذا المجال ان شاء الله شكرا على استماعكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته